اهلا وسهلا بك مره اخرى. اهلا وسهلا بيك دكتور. امبارح كنا بنتكلم عن المدخلات. وخوفتنا حقيقي. المدخلات حسينا ان احنا فريسه يعني للحاجات اللي حوالينا. في الحقيقه هو يعني فاكر لما قلت لك انه يمكن من اهم الفروقات اللي بيني وبين التنميه البشريه ان انا مش هقول حاجه بالضروره ترضي صحيح الجمهور. صحيح. وبالتالي للاسف انا قاصد ان انا اخوفك، وانا عايز من خلالك الاب يخاف والام تخاف والاعلاميين يخافوا والناس اللي مسؤولين عن الصور والاعلانات التجاريه والمجلات لانه المدخلات دي شئنا ام ابينا بتؤثر علينا بطريقه او باخرى. طبعا احنا شغلنا ازاي نوعي الناس انه طب المدخلات دي نتعامل معاها ازاي. ده هيبقى يعني شغلنا في الجلسات اللي جايه. بمناسبه الخوف، انا كنت بسمع انه في الاعلانات اللي احنا بنشوفها سواء كان على التلفزيون او حتى في الشارع بيبقى فيها رسائل ضمنيه وفيها ايحاءات نوعا ما. انا قلت اسال الدكتور عبد الرحمن عليها يفهمها اكتر، لانه معنى كده ان احنا طول اليوم بنتعرض لرسائل ضمنيه وايحاءات. طيب هو اولا في جزء من المبالغه اللي بعض يعني المواد الاعلاميه نشرته، انه في ناس وكانها نظريه مؤامره والكرتون ده حاطين لقطه متقصدين فيها مش عارف، ولما تبص على الكرتون تلاقي نفسك انت محتاج يعني تركز الف. فاكر لما طلعت مره لا مكه لا محمد مش عارف ايه لو في احيانا يعني مبالغات شديده في الحكايه دي، وانا مش مع الكلام ده. انما هل هنالك ما يسمى ب التلقي بدون وعي، perception without awareness؟ ده موجود. وملوش دعوه باللي عمل لك الحكايه دي عملها بقصد ولا من غير قصد. هي الفكره انه انت مثلا بتعدي في الشارع ده فيه 300 اعلان عن تليفون معين. لو انت مش واعي بعد ال 300 اعلان دول تخش البيت هتعيط. هو ايه الظلم ده؟ ليه كل الناس عندهم هو لا كل الناس ولا حاجه، انت شفت 300 اعلان. طيب الكلام ده بس علشان الناس اللي يتصوروا انه في شيء من المبالغه. يا دكتور انتوا بتبالغوا، يعني انت هتقول لي انه انا لو حطيت ابني قدام يعني قعدت قدام التلفزيون كل يوم ساعتين ثلاثه هيبقى 1 2 3 مش عارف الاثر السلبي و4 5 6 الاثر السلبي. الكلام ده علميا صحيح. ولذلك انا سازودك ببعض الدراسات وفي فيديوهات موجوده على اليوتيوب لناس بيعملوا التجارب دي. هديك 3 4 امثله هحكيها لك حكايه كده وانت تشوفها بمعرفتك بعد كده. تمام. المدخلات المشكله انها لما بتخش من غير ما انت بتبقى يعني مدركها ممكن تخدع حواسك. فانت تألف حاجه معينه وتصدقها وهي مش مظبوطه. زي ايه؟ ازاي؟ نبدا مثلا بحاسه النظر. انت ممكن تخش عليك صور كتيره فانت تفتكر انك انت مثلا واعي انت شفت ايه. في الحقيقه كميه الحاجات اللي دخلت عليك دخلت بدرجه انك انت مثلا فلنقل من 100 صوره انت بتفتكر انك انت ركزت مثلا على 10 20 بالكتير، وفي الحقيقه ال100 دخلوا وال100 عملوا تاثير. طيب هديك مثال. واحد عمل تجربه، عمل اكتر من تجربه مع ناس يخليهم مثلا جاب 2 ديزاينرز وطلب منهم يصمموا اعلان على اساس انه الاعلان ده هيتحط فيه الحيوانات بعد ما يموتوا متحنطين، وقال لهم يا ريت بس الاعلان يبقى تشايلد فريندلي ما يخوفش الولاد. وسابهم نص ساعه كده وساب معاهم ظرف، قال لهم الظرف ده ما حدش يمسكه. عملوا الاعلان، خلصوا الاعلان، جم فتحوا الاعلان لقوا دب فوق الغيم ماسك قيثاره وفي جنبه جناحين يرمزان الى جناح الملائكه ومكتوب جنه الحيوانات بالانجليزي طبعا حيث ترقد الحيوانات في سلام. قال لهم ممكن تفتحوا الظرف. الظرف نسخه من الرسمه اللي هم رسموها. تعقدوا. طب ده حصل ازاي؟ قال لهم طب ممكن نوريك رسمه ثانيه. ورسمه ثانيه زو حديقه حيوان كبيره هو رسمها برضه. هو ايه اللي حصل؟ قال لهم انا حبيت العب معاكم اللعبه اللي انتوا بتعملوها مع الناس.
مش انتوا ديزاينرز وبتخلوا الناس يقتنعوا بمنتج معين، بتعرضوه بشكل في الاخر يخش على السوبر ماركت يروح مختار المنتج ده وهو فاكر ان هو بيحبه، هو لا بيحبه ولا حاجه. هو حببه. طيب ايه اللي عمله معاهم؟ طلب من فريق العمل بتاعه انه وهم جايبينهم عليه خلوهم يعدوا على زو. وخلى مجموعه اطفال يعدوا قدامهم لابسين الرسمه اللي هم رسموها. بعدين وراهم قيثاره. كل ده العين بتلقطه وهم فاكرين انهم متحكمين، بس في الحقيقه هم عمالين بيعملوا بالظبط اللي اتقال لهم. ولك ان تتخيل الحكومات بتعمل ايه في الشعوب. عشان كده فينا كتاب مهم جدا اسمه المتلاعبون بالعقول لصاحبه هربرت شيلر، بيتكلم على حته انه ازاي الحكومات بتوجه الناس توجيه انهم يقتنعوا بحاجه معينه من كثره الحاجات اللي ممكن يسربوا. يعني انا اديك مثال جدا، يعني للاسف مثال سيء. الاعلام المصري مؤخرا بقى يبث من خلال المسلسلات اللغه الشوارعيه. صحيح. دلوقتي بقت هي الدارجه، وتلاقي شباب ممكن تبقى ملتزمين، يعني شباب ملتزم ويتكلم بنفس اللغه. ليه؟ ضخت. مش هخش برضو نظريه مؤامره ولا مش مؤامره، انا بس اللي اعرفه انه في كم غير عادي من الرسائل دي بتتحط. او مثلا دايما الشخصيه البطل ما بيصليش، لسانه سيء جدا، بتاع بنات، بلطجي. بلطجي بالظبط. طيب من الطبيعي انك يطلع لك ولاد صغيره عايزه تحلق زيه وعايزه تلبس زيه، وفي الاخر يقول لك احنا عايزين بس نعلم الاولاد انه ده كان راجل مش كويس. وعشان جه في اخر دقيقتين من الحلقه الاخيره بعد 30 حلقه تاب لربنا وقال ايه اللي انا كنت عامل. نعم انت بتهزر. يعني هو بعد 29 ونص حلقه، النص حلقه دي هي اللي هتكسب في السباق. فما بالك بقى لما يكون المدخلات بتلعب على غرائز الجنس والتملك والمش عارف والسيطره والقوه. فيديو اخر عمله صاحبنا اللي انا كنت بتكلم عليه قبل شويه، بس ده اخطر بكتير. جاب مجموعه ادوهم دوره تدريبيه على اساس انه بيعلمهم بس كيفيه التاثير في الاخرين، لكن طول الوقت كان في خلفيه خضراء وبيشغل لهم ميوزك كان يو فيل ات، هل تشعر بها، مع كلمات جاست دو ات، وكلمات كتيره في الدوره احصل على حلمك، لا تدع احد يقف في طريقك. تحفيزي. إيه. المفروض انه تحفيزي. في الاخر كان اخر يوم هينزلوا على شارع ما فيهوش حد، وفي واحد طالع من يعني حارس بنك معاه شنطتين، العربيه خضراء، اعلان جاست دو ات، تعدي عربيه في نفس الوقت كان يو فيل ات. من اصل 4 فضلوا من متسابقين كتير، من اصل 4 فضلوا 3 راحوا سرقوا الراجل. طبعا الراجل ممثل. طيب فبيوريك خطورة المدخلات اللي هو عملها مع التحفيزات اللي كانت غير واعية بالنسبة لهم، جعلتهم من واحد مدير وواحدة كانت موظفة في مكتب بريد تحولوا إلى حرامية. طيب ده يدل على أنه تتغير الشعوب إزاي والعادات تتغير إزاي، وإزاي وصلنا للمرحلة اللي زي ما قلت لك امبارح، إزاي وصلنا لمرحلة أننا نقبل العري. ده أنت قبل 60 سنة لما تشوف كلاسيكيات هوليوود تلاقي الستات متغطية وفي بيوتها متغطية، حتى البيجامة. طيب ازاي وصلنا لمرحلة ان الاصل فينا هو العري؟ ازاي وصلنا لمرحلة ان الاصل فينا الصخب؟ الميوزك افريوير، تخش مول ميوزك، البرامج التلفزيونية ميوزك، الاخبار ميوزك، المش عارف. انت يعني احيانا بتلاقي اذان الله اكبر وراه عود عشان يشعرك بقى في مقام الصبا بقى ويخليك تعيط ومش عارف ايه. الكلام ده كله لم يأتي من فراغ. الكلام ده كله ضخ فينا بشكل يعني حتى ألفنا هذه المدخلات وبقت المدخلات. فالسؤال هل المدخلات بتؤثر؟ كل الكلام ده كنت بتكلم مثلا على حاسة النظر، حاسة السمع. لما أنا أبقي كلمة معينة تتردد على مسمعك أكثر من غيرها، في الآخر تجد إنه دي زي ما بيقولوا على طرف لسانك. طيب لأنك تعودت عليها. الحرامية بينشلوا إزاي؟ بيعود جسمك على ملمس معين، فبيفضل جنبك زي في الاتوبيس مثلا. بيفضل، فانت تألف انه في حد عمال يعني بيقرب جنبك بين قوسين وبيحسس عليك. طيب هو في الحقيقه بينشلك. انت فاكر انه بس في حد عمال بس ايديه مثلا من الزحمه مثلا بس، لكن في الحقيقه انت اعتدت على هذا الى درجه ان انت بتتنشل وانت مش عارف. طيب
لذلك انا هنا بسال سؤال دايما، يا ترى ايه المدخلات اللي احنا الفناها لدرجه انه في مبادئ بقت بتتسلخ، وعقائد بتتسرق، واخلاقيات بتتنشل، واحنا فاكرين انه احنا مفيش اي مشكله. الحلقه دي خوفتنا اكتر واكتر. هي ان شاء الله مش هتخوفنا قوي لما نعرف انه اللي قلناه حله موجود، وهو انه الانسان يتعلم مهاره التوقف، ويتعلم ازاي يعرف يقف عند المدخلات عشان يفككها ويفلترها. طب عايز اخوفك اكتر من كده؟ اتفضل. انا عندي حالات طلاق كتيره بتيجي لان واحد من الاثنين او الاثنين سايبين نفسهم لمدخلات اثرت على طريقه تفكيرهم اوصلتهم الى الطلاق. ازاي؟ كنت فاكر مره كنت في 6 اكتوبر، جاتني واحده بتقول لي انه جوزها ما بيقربش منها، وانا كنت ساعتها ما بين المحور و6 اكتوبر. وانت عارف الطريق ده الاعلانات انت رايح مدينه الاعلام بقى، فاعلانات مش عارف ايه والفنانه الفلانيه ومش والاضواء الباهره. فقلت لها جوزك بيركب المحور؟ قالت لي اشمعنى؟ قلت لها بيركب المحور؟ قالت لي طبعا كل يوم. قلت لها اهلا وسهلا. قلت لها جوزك يوميا بيقارنك بعشرات الصور اللي احلى منك فوتوشوبت فلو انت كنت ملكه جمال العالم لن يعبأ بك. الكلام ده تاكدت منه ازاي؟ ندهت الراجل قلت له انا عايز اطلب منك طلب واحد، تبقى مدرك لان انا هقوله وتغض بصرك قدر الامكان. انا فاكر سافرت ورجعت بعد 6 أسابيع، الست بتتصل بتشكرني والراجل بيشكرني. بعد كده بدات اطلب من الناس طلب واضح لما يجوا لي العياده، اطفوا في قناه معينه مش عارف يعني ينفع يعني، المهم قناه معينه بتاعت افلام، اطلب من الناس انهم يطفوها لانهم الناس تعودوا يرجع يروح مشغلها ايه اكشن، بس هو في الحقيقه المدخلات بتيجي فبيقارن الجمال الهوليوودي والشقار الهوليوودي ومش عارف ايه ويبص على اللي جنبيه. هتعمل ايه طيب؟ ونفس الشيء هي بتقارن نفسها وجمالها، وجوزها بيقول لا والله يا بنت الحلال بحبك، والله شايفك جميله، لا انت بتضحك عليا، اصل انا شكلي مش زي فلانه، يا بنت انا مالي ومال فلانه. فهي كمان ضحيه لكميه مدخلات. ولك ان تتخيل الشباب والبنات اللي بيقارنوا انفسهم بحاجات كتيره بتعرض من مدخلات، فما بالك لما المدخلات يبقوا بشر. صحيح. صحابي. صحيح. ما يسمى بالبير بريشر او اثر الجماعه. طيب دكتور، الخطوره اللي احنا شفناها لو نجمل الرسائل اللي حضرتك تنصح بيها الشباب وستات البيوت والاعلاميين مثلا. اولا الاباء والامهات خدوا بالكم من الاعلام عموما والتلفزيون والقصص المصوره والكتب والكلام ده. لازم تاخدوا بالكم ايه اللي بيخش البيوت. انا من الناس اللي اقول الاصل ان يطفأ التلفزيون الا لو له حاجه. طيب، ويتحط في مكان في زاويه، ما يتحطش في النص في عالي زي الصنم. البيوت انت لاحظ اللي بيحصل ايه؟ اول حاجه بيفكروا فيها في العفش مكان التلفزيون. صحيح. في النص كده، والتلفزيون هو الذي يأمر وينهى. حطوا السفرة هنا، المسافرين هنا، المش عارف ايه، اصبح صنما. انما الرساله المهمه اللي في نظري اللي اهم من كده للاعلاميين، انتوا عباره عن مصنع مدخلات. فبالله عليك اتق الله في المدخلات اللي بتدخلها لنا، واعرف ايه الروابط اللي انت عمال بتدخلها معاها، لان كل حاجه بتخش هي في الحقيقه بتاثر علينا. وفي هنا رساله مهمه للي بيسموا نفسهم اعلام اسلامي. طب ما هو مؤثر اهو يا دكتور، ما نستخدمه. ممتاز، المخدرات مؤثره برضه، ايه رايك نستخدمها؟ طبعا لا نستخدمها، ما هي مؤثره. ومؤثره وهتخلي الناس فاتحه لنا ادمغتها وندخل اللي احنا عايزينه. لا، الاسلام ما فيهوش الغايه تبرر الوسيله. الاسلام عايز ناس مصحصحه. لو عندك اعلام يخلي الناس تصحصح اهلا وسهلا، انما اعلام يخلي الناس تنام وتتخدر فلا خير في هذا الاعلام. طيب مع كل المدخلات دي والخطر بتاعها، ما ينفعش معاها التطنيش؟ لا طبعا، ما احنا قلنا انه التطنيش معناها انه المدخلات بتخش وبتاثر وانت مش واخد بالك. احنا عايزين تطنيش بلس. ايه هو بقى ده؟ ممكن نتكلم عليه في حته ثانيه. اللي هي يعني ايه تطنيش بلس؟ معناه ان انا بطنش وانا عارف بيحصل ايه، بس انا واعي. مش بطنش وانا مش عارف بيحصل ايه. يعني في فرق بين الادراك واللا ادراك. ده ممكن نتكلم عليه في يعني في زياره ثانيه ان شاء الله. الجلسه الجايه ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا دكتور.